السلام عليكم شباب، وياكم هيرو. رجعنا لكم بحلقة ثانية من سلسلة survival عالم الصغير، ويلا خلينا نطب للعالم. نعدل المايك، خبلني. دوس عالم صغير وندخل. ايوه، اخيرا دخلنا. احا، راح يبدي الليل. شنو راح يبدي الليل؟ راح يجي الليل. طبعا شباب، اذا جاي يشوفوني امتمت او شي، طبعا لان متوتر. هسه شنو انا شد جاي اركض؟ خلنا نسوي لي سرير، خلي crafting table، بعدها نسوي اول سرير بالعالم. هسه ننزل جوا، نسوي ايش؟ نسوي هيج. أصبحنا، أصبح الملك لله. هسه نروح نصعد فوق. يعني قحط مال pickaxe اكسر بيدي. والله يا الله ايش قد غبي اني. هسه نروح ندور لنا على منطقة وأعبي حتى ما يقدر يركض. خلنا اكل، انا من ذيك الحلقة مو ماكل. شنو شو انا صفنت؟ يحتاج حجر، اجيب حجر واجي. ونكسر الحجر. شباب ليش ما متابعينا على التيك توك؟ هذا user القناة، روحوا تابعوني هناك. وعلى تويتش هم أبث مرات مرات، مو دائما. أنا أصلا جمعت زيادة. نطبخ الأكل، نخلي الخشب، وهسه ننتظره ننتظره ننتظره. شباب اكتبوا لي بالتعليقات ايش تريدون اسوي بالعالم او هاي. يا معود اذا ما مشترك اشترك وخلي لايك، ايش منتظر؟ ترى ببلاش والله. يلا ايه اخيرا صار. طبعا شباب الشادر حلو لو لا؟ اذا ما عجبكم قولوا له شيله. طيب شنو ماكو اماكن؟ لا لا لا، عبالي ما يخرب انه. خلنا نصعد فوق الجبل. بس شباب، يعني انا صار لي هواي ما لاعب ماينكرافت، بيها هواي تغييرات، بس والله بصراحة ما عجبتني التغييرات. اكو تغيرات حلوة، اكو تغيرات لا مو حلوة. يعني مثلا التغييرات الحلوة اضافوا ال hardcore، وبعد ضافوا هذا ال shader، يعني هاي تغيرات جميلة. والتغيرات المو حلوة غيروا شكل القائمة، صار شكلها استغفر الله، يعني صار iron iron. هاي شنو شباب؟ لقيت iron واخيرا، يعني راح اتطور. Wow، iron! الله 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 الله. هاي من ورا الصدمة طبعا. بعد انا iron وهيج سويت، اذا diamond شو اسوي؟ اسد الفيديو اذا لقيت diamond. شنو لهالدرجة انا noob؟ هاي شنو بعد هناك اكو؟ والله جميل جميل. هاي شنو؟ خير من الله. هسه خلنا نصعد. هسه شقد صار يعني عندي؟ والله جميل، 9 حبات. جميل جميل. هذا فحم هم نحتاجه. شباب، شو تقولون افعل ال night vision لو غش؟ انتم بكيفكم، اكتبولي بالحلقة الجاية. لا، شنو بهاي الحلقة كتبولي على مود بالحلقة الجاية افعله او ما افعله، بس اذا ما كتبتوا افعله، فاكتبوا افعله او لا. هسه شكد ظل التصوير؟ والله 9 دقايق. ما ادري والله اطول الفيديو او لا، لان ذاك الفيديو سويته 10 دقايق وكسر ظهري من ورا الايباد مالتي. اللي ما يعرف ايبادي ضعيف كلش، تعبني بالمونتاج وتعبني، يعني حجم الفيديو كبير. هسه راح تقولوا لي شقد حجمه؟ اقول لكم 200 ميجا. اي نعم، 200 ميجا. ايبادي ما بي مساحة كلش يعني. 200 ميجا هاي بغير مبالاة زلاطة. Wow، هاي المنطقة حلوة او لا؟ الله يكبر يعني. بس والله تصدقون اذا هنا نستقر لو زاوية تصير الحلقة او لا، بس خلينا ندور منطقة اكبر. طبعا شباب، لو زاوية هاي كلمة من اختراعي، لا كذب كذب. ناكل. شباب، اللي يسأل على جهازي يعني الاكس بوكس شنو نوعيته، اكس بوكس 1 اس. والله افكر اجيب series بس مو هسه. Wow، هاي شنو المنطقة حلوة. والله يا شباب انا اقول نعيش هنا. والله هاي منطقة خرافية كلش، شو تقولون؟ يلا، لا، بالبداية شو نسوي؟ نخلي صندوق، نسوي لنا صندوق او لا، ثواني خلني نستقر هسه هنا. لا، انا جاي اسوي خراب انه خلي هاي ونجيب الفرن، خلي. والسرير هذا نخليه، وهسه نسوي لنا صندوق. بعد ما نسوي، وين الصندوق هذا؟ نسوي لنا اثنين، ولا واحد هنا، واحد هنا. هسه نخلي أغراضنا الجميلة والرائعة، أو لا، ثواني ثواني شباب، ثواني، اصبر لي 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 اصبر لي. خلينا نجمع لنا أكل. تعال لك يا أبو الغيرة. هذا الشاطر، شنو شاطر؟ شادر مطي لمسة الماينكرافت تتخبط. هسه راح تقضوا علي لزمة مال شاطر. لا، احنا ما ناكل لحم خنزير. طبعا شباب ما راح استعمل اي شي خلف الكواليس، اصلا العالم ما داخل له خلف الكواليس على مود لا تقولون يغش. هنسوي هاي على مود ما يجينا زومبي، يعني مثل ما يقدر يجيني منا لو انا متوهم. بس شوية من هذا نحتاج. سو هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج وهيج. لا ثواني، هسه تمام، اعتقد مو اكيد. اي تمام تمام. طبعا انا ها سويت على مود لا يجي الزومبي ويقتلني ويخرب نومتي الجميلة الرائعة. شباب باعوا الانعكاس على ال crafting table، ترى خرافي. باعولي هنا. اما هذا الشادر ضيم، مو شادر، ضيم ضيم. هسه نرجع هذا هنا، هو اصلا هذا استوى فما يحتاج. هسه نخلي الاكل، خلي هاي. اي انا ثواني، انا مو عندي iron، ليش ما اسوي shovel؟ هو ال shovel اصلا هذا ما استخدمته، لا يمكن استخدمته بس كلش قليل، كلش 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 كلش. هسه نسطح المنطقة. خلنا نشوف ايش قد طول الفيديو صار. 15 شباب، بعد 5 دقايق وننهي. او لا لا، ابني البيت وانهي. مستعد اضحي كل شي، برامج وبايبادي، بس انا مو هذا الفيديو. اكتبوا لي تحبون الفيديوهات الطويلة، بس ان شاء الله. ايبادي ما يظل يكفر من ورا هذا الفيديو. طبعا ما راح اسطح هواي لان راح اسوي بيت يعني هيك يعني تمشية حال. شباب وآسف يعني على المونتاج والصورة المصغرة وكل شي يعني، لأن والله مثل ما تعرفون ايبادي ضعيف. ايش قصة طول الفيديو؟ 17 دقيقة. ثواني يلا. السلام عليكم. بس لو بعد والله ما ادري، احس بعد جاي اسوي لحد ما ينكسر الشغل، وهاي راح ينكسر. راح ينكسر. يلا غير ينكسر. انكسر. هيا لهنا. هسه نروح نجمع خشب وحجر. السلام عليكم. السلام عليكم. أنا جمعت أكل أكثر من ما جمعت خشب. هذا نجيبه وبعدها نخلي وين الأكل الجمعة هذا؟ إيه ثواني ثواني، نسوي هاي هيك. ايه هيك جميل. هسه راح نجمع خشب. خب هسه لا موجود mod فاني ماينر، اعتقد هيك اسمه يعني. هو شنو يعني اسم الحقيقة؟ هو يعني لا شنو مو اسم الحقيقة، احنا هيك نسميه تكسير الشجرة بضربة واحدة. يعني mod خرافة والله، بس انا اكس بوكس ما اقدر اعتقد الا اشتري. اي يعني هاي اذا موجود بال store مال الماينكرافت. شقد جمعنا؟ 36. راح اجمع stack واروح واجمع لحجر ستاكين. البيت كلش راح اسوي يعني بسيط، بس كون اكو يعني يمنا صحراء على مود اخذ من يمها رمل واسوي زجاج. شكد صار؟ 49. ما اعتقد اكو هنا رمل. 55. شو صار؟ بعدنا بس 4. Yep، صار stack. السلام عليكم. هناك كرمون بس بعيد. يلا عادي. اقولكم البيت مالتي وينه؟ لا بس تيهتي. طبعا هاي ثاني ليلة بالعالم. السلام عليكم. راجعين البيت وينه؟ البيت وينه؟ شو هاي المنطقة أحلى من منطقتنا. أب البيت وينه؟ طال نص الفيديو وأنا أدور على البيت. السلام عليكم يا بيه، آسفين على الإزعاج. السلام عليكم. مشكلة حتى نسيت أحفظ إحداثيات البيت. أنا عندي طريقة ألقى البيت، تعرفون شو أسوي؟ لا المشكلة كلها ماي هنا. اي أنا ما طيو طيو. راح تصير دنيا الليل. طيب شنو ما جاي اموت؟ من ردت ما اموت. تعال احبك احبك تعال. ايوه خير، هسه ننام نومة سعيدة باذن الله. ايه اليوم لا خليت بلوكات ولا هاي وما جاني وحش. هسه نروح نجمع رمل. ما عندي shovel، اسوي shovel واجيكم. او لا ليش ما عندي هذا؟ ايه بق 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 بق. ترى اكو يعني فوق، انا ليش جيت هنا؟ هو وين الفوق؟ هسه شقد صار طول الفيديو؟ والله 26 دقيقة. هذا خليه، مو هسه ناخذه، من نحتاجه ناخذه. هسه احنا نريد رمل. ايوه خيرا. شقد محتاجين؟ ما اتذكر شقد يعني على مود اسوي الزجاج. يلا راح اخذ عليك، يا الله اسوي البيت وانهي. بس شلون اطلع؟ طيب شنو قلت؟ لك راح يصير عندي هواي اكل. وين راحت هاي؟ خل تولي عندنا هاي. هاي هم راحت وراها، ما له خلق انزل لها. اعتقد البيت من هاي الجهة، اعتقد يعني مو اكيد. بلكت الله هنا. لا بس هم ضيعته مرة ثانية. اي الحمد لله. عمي شنو انا واحد عراق. هذا ونخلي هذا. هسه ناكل. هسه عبادة راح يظل يكفر. شباب راح اسوي بس بخشب، لو شو تقولون؟ والله ما ادري. انا عبادي يظل يعلق. لا شنو عبادي؟ اذا على هذا الطول عبادي يظل يعلق، راح اسوي بس خشب بسرعة يعني. راح اسوي عليك يا الله، لا قياس ولا شي. 4. لا هاي شنو شو انا جاي اقيس. المهم سوي 6. هيك كلش كافي ترى. إن شاء الله الفيديو اللي يجي نروح للكهف. البيت شكله راح يكون خايس حشاكم، بس يلا عادي تمشية حال، لان الفيديو صار طويل. ايش قد صار طوله؟ 31 دقيقة دي. يلا بالله. والله ردت يعني حتى السقف اسوي مثلث، بس لان الفيديو صار طويل. خراب. يابا انا شو حيسوي؟ راح اتخبط. حتى دخت من وراء الحر. هسه شو اسوي؟ نسيت اسوي شموع. شنو مو عندي فحم؟ ما عندي هنا. هسه شو اسوي؟ هسه اخذ الانقل. لا شنو القاعية نسيتها. سلكولي سلكولي. هسه نسوي باب. هو شلون يصير الباب؟ هذا. نكسر هذا. خلينا نكسر الغراض قبل لا تصير دنيا الليل. هسه نجيب السرير، خليه بالنص، مو بالنص هاك. هو وين النص؟ هو ماكو نص أصلا. وين أخليه هسه السرير؟ أخليه هنا. أو نجيب صندوق هنا، هذا صندوقنا، خلي واحد هنا واحد هنا، والفرن نخليه هنا. خلي الغراض بالصناديق. خلي كل شي نخليه بالصندوق. ثواني، خلنا نغير ال skin، هذا ما يعجبني. أو bye شباب، مع السلامة. اكتبوا لي بالتعليقات ايش تردون نسوي او لا. شنو هو؟ اكيد راح نروح caving، يعني نروح للكهف. الفيديو يجي بس، مع السلامة.